يظمأون، فالشكر إليك يا الله بعدها لا يظمأون، فالشكر إليك يا الله. لحبيبي كم أنا مشتاق، رسولي طال بي الفراق، والشوق قد ملأ الآفاق، وشوق القلب مأساة، ودمع عيني يذرف، والقلب حبا يرجف، وأنا ببابك واقف، أسألك يا ربي لقيا، أسألك يا ربي لقيا. عند الحوض يلاقينا، ومع الصحب يروينا، وللجنات أمانينا، لا تخذلنا يا ربا، وللجنات أمانينا، لا تخذلنا يا ربا. صلى الله عليه وسلم.